хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. ماريسا عم تحاول تقنع لأنا أنه في خطر عليها بالقصر، وأنا ما صدقت ماريسا. آلتان بيجي لينقذ رومان. أولغا بتطلب من إيفان يجمعها بأيغول. بيترو بيهدد أبلاميد وبيعرض عليه انه يشاركه بكل شغله مقابل انه يسكت. شو عم تعمل هون؟ جيت لقدم المساعدة لزليخة. هيك لكان. رومان الشاب اللي كان عم يحميها متصاوب. هجموا عليه جماعة أكيم، طلبوا منه مصاري اللي هي مانا معه، بس ما تركوه بحاله، ضربوه عذبوه كتير. وهلأ بتساعدني؟ أكيد بساعدك. أنا بضل بحاول ساعد الناس يلي بتوقع بمصايب، بس اسمح لي يكون فضولي. أنت مين بتكون؟ أنا خادم تركي، اسمي آلتان. آلتان أنا سمعت عنك. أنت مو انكشاري صح؟ هاد يلي بيقولوا. بس صدقني لحتى تساعد زليخة ما في قدامها غير طريقة واحدة بس، هو إنك تقتل اللحام أكيم. بصراحة أنا بطبعي ما بحب إني أقتل الناس، بس بيجوز يكون في طريقة تانية ساعدها فيها. إيه شو عليه؟ بفكر بطريقة. دور نهارك سعيد. أهلين أكسانا. يلا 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 وقف. أنا رح ساعدك اليوم لأنه أصيب ما بعرف وين شكرا اختفى. لك. أوه يلا تمام. نزلي. خلوهن أنا بنزلهم. مرحبا. أهلين. أنت فوت لجوا، ما تفكر بالموضوع رومان، أنت تعبان. ما سمعت شو حكيت؟ مو مشكلة. ما في داعي عن جد، يسلموا ايديك. خالك لديفيا، بعتذر بس ممكن اشرب شوية مي؟ إيه أكيد بالبيت جوا، فوتي حبيبتي. شبك رومان؟
ما كتير تصفن فيها، عم تسمع؟ يعني شفت صبية حلوة قدامي لهيك اطلعت فيها. أي صبية يا ولد؟ هي مرت الزعيم فيودور سوتنيك، زعيم حراس الحدود، فخليك بعيد عنا أحسن لك. ليش؟ بيقولوا عنه لسوتنيك عصبي، وإذا عرف إنه في غراميات بينك وبين مرته رح يقتلك. ماما أي غراميات؟ أنا ما خطر ببالي هيك شيء أبدا. انتبه. الجامع الكبير بالمدينة عن جد تحفة فنية. ما بتتخيلي أولغا سيفيليفنا قديش انبسطت إنه سمعت هالحكي. أنا كتير سعيد إنه عجبتك بلدنا لهالدرجة. ما بتتخيل قديشني أنا فعلا مبسوطة إنه بفضل حضرتك أنا موجودة هون بتركيا. قدرت شوف كتير شغلات مهمة وشغلات حلوة. تعرف حضرتك شو يلي ناقصني؟ لا ما بعرف شو هو. إني أحكي مع العالم. إذا أنا فهمتك صح، معناها عم تقترحي أعمل أمسية تعارف على شرفك. مو هيك. مو هيك قصدي ما أبدا. تخجلي أولغا سيفيليفنا، أنا بكل سرور بقبل اقتراح حضرتك. أنا رح أعزم العالم يلي غالباً ممكن يكونوا مفيدين لإلك. أنا رح أعرفك عليهم، وأنا رح كون على أمل إنك تحققي الانطباع يلي بدك إياه وفقدتيه. أنا بتشكرك كتير، لفتة حلوة من حضرتك. أنا مبسوط بهالشي. مصطفى بيك، قولي عم بسمعك. أنا حاسة بشوية توتر. ليش؟ لأنه لهلأ ما استلمت جواب من رفيقتي بسيبيريا. بتتذكر بخصوص كومسيكوف؟ إيه بتذكر. بسيطة، خلينا نتأمل إنه كل شي منيح وإنك رح تستلمي الجواب، إيه أكيد. وبأكد لك عن قريب رح يصير هالشي. ليك أنا كتير ضروري أني أحكي مع أبلميد بيك. فيك تفوت تعطيه خبر؟ أنا اليوم رح روح مع جولي خان مشوار، والمرة اللي بعدها رح روح لحالي مشان يتعودوا إنه أنا فيني روح وأجي لحالي. لابسيني شبكي واقفة. وبالمرة الثالثة بحاول خبيكي بالعرباية. شبكي ضربة بوس. أنا بدي أنقذك منهم، لأنه ممكن إنهم يقتلوكي أو يبيعوكي كجارية، لسه ما بعرف شو بيطلع معهم. ما عجبك؟ اعملي اللي بدك اياه. ما كان بدي أحمل ذنبك برقبتي. يا حلوة، مرحبا يا حلوة. شو هالصدفة هي؟ أنت بالسفارة؟ ايه، وانتي؟ أنا هون بالزيارة. ابن السفير عزمني، وعن قريب راجع على الضيعة. أنت شو عم تعمل هون؟ أنا هون بشغل. أنا صرت عم أتواجد هون غالباً، يعني اتفاقات ومناقشات وهيك قصص. معناتها أنا وياكي رح نصير نلتقي كتير هون، صح؟ صح، الظاهر إنه هيك. بعتذر من حضرتك. بيترو، نعم. تفضل شوي، في حديث بخصوص شغلنا.
أنا نعم. أعطيني كفوفي. ايه لحظة. العرباية جاهزة. يلا جاي. تفضلي. آي انتي أصلا سواتي هيك يا حقيرة. شفت هي شو حاطت لي؟ أنا بورجيكي. مراد! مراد! نعم يا بيك. خدها من هون واحبسوا لي إياها بالأبو. امشي قدامي. أنا كنت بعاقبها، ما في داعي لهالقسوة. هي غلطت معك والمفروض أنها تتعاقب. بجوز مو عن قصد ساوتها. حتى لو هيك ما لازم تغفري للخدم أبدا مشان ما يعيدوها. وهلا يلا خلينا نطلع. غيرت رأيي، مو طالعة. شايفه لهذا الشخص؟ ايه، مين بيكون؟ واحد حقير اتذكر شكله. ليش شو في؟ مهمة صغيرة بدي أوكلك فيها، بس أول شي بدي حاكي كلمتين لحالي. شو؟ قدرت تعرف شي؟ طبعا قدرت، أكيد ما بينخاف عليه. قدرت أعرف من الراهبة اللي هنيك عن قصة راهبة اسمها فيرو كومسيوكوف، وكمان عرفت لك إنه اللي اسمها فيرو جابت ولد بهداك الوقت، وفي عصابة سرقوا لها إياه، وهدول العصابة باعوه للأتراك، ومن بعدها بعتوه على تركيا. إيه شو يعني؟ مفهومة؟ كتير عالم راحت على تركيا، ليش لازم يكون مهم؟ ما هي فيرو ولدت للصبي من واحد تركي، بس السؤال مين هو؟ إذا كان مصطفى مهتم بعيلة كومسيوكوف وبالأخص بمصير فيرو، بيصير كل شيء مفهوم وواضح. مين بتهمه هاي القصص؟ بالحياة الناس المعروفة بتتهدد بقصص الولاد الغير شرعيين، بس بتركيا هيك شخص ما له حقوق أصلاً لحتى يطالب فيها، عرفت؟ وبالأساس مو معروف إذا كان في ولد ولا لا. مزبوط، بس إذا صح معناها هو موجود بشي مكان. وين؟ وشو الدليل إنه موجود أصلاً؟ من رسالة؟ ولا قصص من الخيال براس الراهبة؟ هذا مو دليل دادا، هيك معلومة مثل ما بيقولوا عنها ما بتسوى ولا حتى قشرة بصل. لنشوف مصطفى بيك قديش رح يدفع مقابل هالقشرة. وأنا رح شوف كيف مصطفى بيك رح يزتك من فوق الدرج. هيك بيتصرفوا مع اللي بيهددوا. بتمنى إنك تضل متذكر كلامي أكيد. شفتوا لهذا اللي اسمه أكين؟ في رسالة مهمة معه، وعنده معلومات عن واحدة راهبة. اللي بدي إياه منك تاخد منه هي الرسالة، وتاني شي تفهم شو بيعرف عن هي الراهبة، بأي مكان عايشة، شو اسمها بعد ما ترهبنت. على فكرة قبل ما تترهبن كان اسمها فيرو. فهمت. ما رح يكون هالشي سهل، بس أنا رح أحاول. تسمحي لي يا خانم؟ في شي قدرت تعرفه؟ ايه عرفت. طلع قرار ببعت آننا بكرة على تركيا. العرباية رح تاخدها بكرة الساعة 1، والسفينة رح تكون ناطرتها على الساعة 5. هالشي أكيد؟ أكيد. قولي خان بيك كان كتير معصب وما رح يغير قراره. أنا بعرفه كتير منيح. شكراً إلك، أنا ممنونتك. هالمساعدة رح رد لك إياها عن قريب.
فيك تردي لي اياها هلا. عن شو عم تحكي؟ اقتلي لجولي خان. ايديه مغمسة بدم استاذي. اذا انتقمتي لي وقتها منصير متعادلين. وليش أنا؟ معقول مو قدران تعملها لحالك؟ ليش ما بتعملها وبتنتقم لمعلمك؟ لانه انا كل عمري خادم بهالمكان. اذا انا قتلته لجولي خان ما فيني ابقى لحظة وحدة، وانا ما إلي مكان روح عليه. امسك لي حصاني. تعال افتح. شوي شوي عمهلا. داير بالي. يورملاي هون ما في ناس. وهون كمان ما في شيء. فتشوا بوراقهم. هات اعطيني وراقك. وانت طلعون كمان. بتعرف إذا بلاقي أنوشكا بدي أتزوجها. ايه وشو مشانها لماريسا؟ شبه ماريسا. ماريسا ما بتحبني، والوقت عم يمشي بسرعة. نحن مو عايشين بس مشان الحب. بس أنت شو قصتك؟ بزمانه كان في قصة حب. إذا كان رجع لأكسانا رجع لأحسن. ايه ماشي، بفهمك. إيه جنات، شو صار معك؟ كل شيء قانوني. وهدول اوراقهم قانونية. مشوهم لك أنا. شكرا. يلا. حركوا. أوه. مرحبا دكتور. نهارك سعيد، نهارك سعيد سيد بيترو، انبسطت اني شفتك. من كم يوم اجيت وطلبت مني طلب بخص موضوع الورثة. صح. تفضل ارتاح. شكرا إلك. قول أنا عم اسمعك. حضرتك كنت بدك تحط مصاريك بمشروع بيعطيك مربح مرتب، صح؟ بالضبط. ايه، فأنا بقدر اقترح عليك شغلة حتكون مربحة كتير. هالشغلة هي مرتبطة بتاجر تركي. عظيم هالحكي. ولأجل الصدفة مصاري الورثة هي بالليرة التركية. ايه طيب، خلينا لكن نوقع هالوراق لنأكد اتفاقنا. ممتاز. كتير منيح. وقع لي هالورقة لو سمحت. هون، يسار أو يمين ما بتفرق. يا سلام عليك. مثل ما بيقولوا انعمل نص الشغل، وهلأ المصاري. ايه فورا. هلأ هي كل شي جاهز. عدن. يلا. 1 2 3 4 5 6 7. معقول تطلع انت يا دكتور؟ هدول هن المصاري اللي انسرقوا هداك اليوم من العرباية. بدكم ما تواخذوني يا شباب. أنا ما دخلني بخلافاتكم. أنا بعتذر منكم، يمكن في سوء تفاهم بيناتكم. أنا رح آخذ مصرياتي. أنا شايف إنه رح يكون في بيناتكم حديث جدي، ما رح أزعجكم. معناتها نحن منتمم اتفاقنا بهالكم يوم، بلكي بتكون أفضل. اتفقنا؟
موفقين. ليش تركته يروح؟ وبأي حق أخذ المصاري ومشي؟ لحظة، أنا نفسي مو فهمان شي. في شي غلط. أنا لحظة وراجع. شوف الشنطة بشي مكان هون. وقف وقف شوي. اعذرني بس هي المصاري انت اخذتها من عند الدكتور؟ ايه. القصة انه صار في سرقة العرباية تركية. ايش يلي عم تحاول تقول لي اياه؟ انه انا يلي سرقت العرباية التركية؟ لا بس هدول المصاري اختفوا. المبلغ كتير كبير والشرطة عم تدور عليهم، وعلى الاغلب هنن يلي اخذتهم من عند الدكتور. اسمع شو بدي اقول لك، على الاغلب ولا متأكد؟ هدول شغلتين كتير مختلفين عن بعض، يا بتظن يا متأكد. اما من شان المصاري خلي الشرطة تتصرف، انا ما خصني بهالموضوع. هدول مصاري أنا جبتهم عن قصد لساعد حدا، وصحيح هذا الحدا معرفة مشتركة بيناتنا للست زليخة، وأنت اللي طلبت مني ساعدها. ايه مزبوط، بس الدكتور ما... أنا ما عم أفهم شو دخل الدكتور. انت شو بدك مني؟ أنا كمان بعرف هالسكين بتنزل دم. قلي الشنطة وينها؟ أي شنطة بتقصد؟ لا تساوي لي حالك أهبل، طلعها. أنا بحب الناس يلي بتفهم. المصاري اللي ما بتخصني أنا شو بدي فيها؟ يلا بشوفك. هي الشنطة يلي عم تدور عليها؟ ايه بتشبهها، بس أنا ما بتذكر. كان عتمي ما شفت منيح وكنت فاقد وعي. شوف، هذا شعارنا، معناها الخزنة إلنا، والمصاري التركية اللي كانوا فيها كمان إلنا. ماني عم بفهم شي. هو قال إنه هي مصاري. ليرات عثمانية إلها كان كذب عليك، وأنت لأنك أهبل صدقت حكيه. ليش الانكشاريين بيعلمون يوثقوا بأي حدا؟ وثقت لأني بعرفه. إيه، وإذا قليل شو بنعرف عالم؟ أنا معارفي ما رح يرفضوا ياخذوا هيك مبلغ. هو لوين راح؟ ما بعرف. طيب قل لي وين عايش؟ غطي عليه. لا تخافي، ما رح تكون المهمة صعبة بنوب. اليوم رح أجمعك مع بيترو، رح تكون القصة سهلة. عشا ظريف، ضو خفيف، أجواء رومانسية بتعيشكن بحالة حلوة. المطلوب إنك تغويه، وتغويه بطريقة أعرف فيها كل شي عنه. ساوي اللي بدك إياه، بس هو لازم يحكي لك كل شي عن حاله. ما فهمت أنت شو بدك مني؟ أنا بنت عائلة محترمة. طيب، كونك بنت عائلة محترمة هاد شو فايدته؟ تفضلي. كوني مطمنة، مو مطلوب تعملي معه أي شيء. المطلوب منك مجرد إغراء، حديث لطيف وظريف مع الزلمة. لما تضطري انت وامك تبيعوا الفندق تبعكن، وقتها رح تنسي انك كنتي بنت عائلة محترمة. هلا شو؟ خلصيني وافقي.
قديش حظي حلو لحتى زارني سيد بيترو. عم يقولوا يا أكيم إنه ضاع منك مصاري والمبلغ كتير كبير. وحضرتك جاي لعندي لتعطيني بدالهم؟ إذا بدك تلاقيهم فيني ساعدك. آخ يا بيترو، أنا يلي بعرفك. ما أنت ما بتحرك إصبع من إيدك ببلاش. بما أنك بتعرف عن المصاري معناها بدك مني شي بالمقابل، صح؟ كل شيء له مقابل، وأنا بدي بالمقابل تحكي لي عن الرسالة وعن قصة الراهبة. بحياتك ما بتعمل شي ببلاش، بس المشكلة إنه هي الرسالة حقها أغلى من عرش السلطان التركي. هالرسالة ما بتسوى فرنك واحد بسوق الغلا، بس لحتى تعرف. بس بما أنها لساتها معك وأنا شفتك كيف طلعت من القصر، كان شكلك مثل الكلب الآكل قتله. بهالحالة يا أما ما صدقوا حكيك أو إنه المعلومة اللي قلتها مانا مهمة أبداً. لو كانت هالمعلومة مانا مهمة ما كانوا بعتوك لعندي. لو كانت هاممتن ما كانوا بعتوني أنا، كانوا بعتوا واحد قطاع روس مع خنجر. أنت مفكر إنه الأتراك أغبياء؟ البضاعة يلي عندك معفنة يا أكيم، أو أنت ما عم تعرف تبيعها. مو مشكلة، الشغلة اللي بإيدي تعبت لحتى جبتها، وبس توصلني التفاصيل رح يعرفوا مين أنا. أنت غبي شي؟ إذا ما بتعرف تمسك شغلة بإيدك لا تمسكها. طيب شوف، رح أقلك هالعرض. أنت بتقول كل شي ومنفكر أنا وياك قديه بتسوى هالمعلومة وعلى مين رح نعرضها. طيب ماشي، رح حاول صدقك هالمرة، مع اني بعرف عم تشتغل مع الأتراك. هالرسالة اللي معي رح تفيدك كتير، لدرجة انه قبل ميدو غولي خان رح يوقفوا على بابك يترجوك. مو لهالدرجة، مو لهالدرجة. ولسه كمان اذا بتقدر تلاقي لي مصارية معهم ساعتها. مع الوقت بنعرف. يلا هلأ احكي لي، لأنه كمان ممكن كون عم ضيع وقتي على الفاضي. بهي الرسالة في قصة وحدة صبية. الرسالة من مين؟ ممكن تكون كذبة. لا، ما لها كذبة، ما تستعجل، ببقى بعدين بورجيك إياها لما بتجيب المصاري. أما هلأ اسمع سمع، هي الصبية ما كانت متزوجة، جابت ولد من تركي. ايه وإذا؟ ها، القصة إنه من فترة مصطفى كان عم يدور على عيلة هي البنت. برأيك أنت من شان شو؟ يمكن معرفة قديمة. أيوة. بخصوص الولد شي؟ الولد عم يقولوا إنه عصابة خطفته وباعوه للأتراك. أما المرأة صارت راهبة بالكنيسة، وهي القصة صارت من حوالي 20 سنة. شامم شي ريحة من هالقصة؟ شكله مصطفى رح يطلع عنده ولد تاني. هاد توت بري، هو كتير طيب ومليان فيتامينات. شكرا ماما. تعرف شو؟ من وقت شفتكم في شي مو قدرانة افهمه. تفهمي شو؟ أوسيب ما بيشبهك بنوب، مع انكم اخوة بس كتير مختلفين بالشكل وبالشخصية. أنا بحس آلتان أقرب بكتير منه إلي. مو هالشي غريب؟ شو هو الغريب يا ماما؟ بيكون
بالعيلة الوحدة في إخوة كتير بس هن ما بيشبهوا بعضهم. أنا وأوسيب عشنا عند ناس مختلفين وعيشته كانت أصعب. بس بدك الصراحة، أنا ما بحس إنه نحن بنحمل الدم نفسه، مع إنه حابب إنه يكون أخي فعلاً، بس قلبي عم يقول لي شي تاني. مزبوط، قلبك هو اللي بيدلك. وقلبك شو عم بيقول لك ناحيتي؟ ماما كوني مطمنة، أنا ابنك إلك. شو رأيك بالتفاح المنقوع؟ شو هاد يعني؟ رح جيب لك تدوقه. هذا الحجر حجر السلاطين. حلو كتير. ايه، إذا بتقربيه من ضوء الشمعة بيتغير لونه. بدي أشوف كيف بيتغير. منشوف المسا. هالحجر موجود بس بتركيا، من بحيرة بافا. قديش ممتع الواحد يسمعك. ممتع؟ طيب لكان رح أحكي لك هالأسطورة. عن بحيرة بافا في صخرات كتير كبيرة. بيقولوا في محارب عظيم وعملاق كان بده يبني جبل يوصل للسما، بس شاف صبية حلوة وانغرم فيها. ترك من ايده الحجر وراح يدور عليها. ولقاها؟ أحياناً صعب تلاقي اللي بتدوري عليه، بس مثل ما بيقولوا كل شي بيجي بوقته. ممكن أطلب منك طلب صغير؟ أنا جاهز للتنفيذ فوراً. بدي شي حدا يروح الضيعة يجيب لي غراضي. مو معقول ضل بفستان واحد كل الوقت. ماريسا الجميلة بدها تطول زيارتها؟ حابة أسمع عن أساطيرك أكتر. ليش لا تجيبي أغراضك؟ أنا بقدر جيب لك أهم الخياطين لحتى يخيطوا لك يلي بدك إياه، أو بقدر باخدك على المدينة واشتري لك الفستان يلي بيعجبك. لا، بدي فساتيني. أنت وعدتني تنفذ اللي بطلبه. أنا رح أكتب رسالة ورفيقتي بتضب لي كل شي وبتبعته. أكيد يا ست الصبايا، أنا رح أبعت قبل ميد وهو بنفسه بيجيبهم. بتحب نضيفك قهوة؟ لا شكرا. أهلا وسهلا. يا ريت لو بتتفضل على البيت لعنا. إيه أكيد بجي. يا شاب، رفيقي كان عم يمزح معك. جيب لنا قهوة وحلو من أحسن نوع وخلي هدول معك. طلع كذاب، مانن مصرياته، بس هو كان بده يعطيهم اياهم للحرامية، وهدول المصاري بيلزمونا إلنا أكتر. هدول المصاري ما بيصير نصرفهم، أنا رح أخدهم للشرطة. شو؟ كيف يعني هالشرطة؟ ومشان شو أنا خاطرت؟ أنا بقدر أتبحتر فيهم كذا سنة. لا أخي، أنا ما رح أعطيهم للشرطة. هذا اللازم.
امشي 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 امشي. مرحبا كلاديفيا. أهلين تاليسيا. شوف ابني رومان، نزل لي إياهم لهون، بعدين ناخدهم على المطحنة. أنا رح ساعدك، بس انتبه رومان. آكل ضرب بظهره، بس هو ما بده يرتاح. خلص ماما بكفي. شو خلص بقى؟ ليش أنا شو عم بحكي؟ صار عندك رجال كلاديفيا. إيه الرب رجالي إياه بعد حضرتك غياب. من وين؟ من ضيعة المحطة، سامع فيها؟ سامع فيها. مو هي ضيعة الزعيم فيودور سوتنيك؟ هو بذاته. ومرته أكسانا؟ صحيح اسمها أكسانا، بس هي مالها مرته. شلون يعني مالها مرته؟ مثل ما عم بقلك، رجعت على بيت أبوها. إذا بتحبي بروح معك على الضيعة وبساعدك بتنزيل الطحين. عن جد هالشاب ظريف، نيالك على هالمساعد. لكان أنا رح أعمل لك فطاير ورح أبعت لأمك حصتها معك. شو هالحكي؟ أنت في عندك شغل كتير هون. في مين يساعدها بالضيعة بينحل الموضوع بلاك. لا شو بدك تنزل على الضيعة؟ ليكون بدك تشوف حدا. أنا بدي ساعدها ماما. هلأ قليلي عن جد، هلأ فيودور سوتنيك همجي مثل ما بينقال عنه؟ فيودور ما بيخلي أي حدا يتصرف على كيفه، وأحياناً بيكون شرس. إيه هو همجي، ولهيك مرته تركته. وقلكن شغلة تانية، أخته عاملة علاقة مع الأتراك. مع أي أتراك؟ شو قصدك؟ هي هلأ مقيمة ببيت الأتراك. هو تركي، ابن السفير تبعهم، بعت لها عرباية خصوصي، وماريسا فوراً شطت ريالتها وراحت لعندهم. بلا ما نحكي عن العالم هلأ، خلينا نشتغل. يلا يلا، ما رح يروح لمكان يا تاليسيا، لهيك الفطاير تبعك احتفظي فيهم لحدا تاني. بلا ما يروح مو مشكلة. بس شو خص هي بفيودور؟ لك ما خصه. بس هو مالل شوي، لهيك بيحكي شو ما بيخطر على باله. لا تردي عليه. نهارك سعيد. بقدر شوف أكسانا خانو؟ أنا أكسانا. رفيقتك ماريسا خانم بعتت لي مشان جيب لها أغراضها. هي مسافرة لشي مكان؟ يمكن. في شي مو مفهوم؟ لا أبداً، كل شي مفهوم. بس أنا لازم روح على بيتها ونادي لحدا يساعدني، لحالي ما بقدر أتصرف. رح أنطرك لتجهزيهم، لا تطولي. ايه مزبوط، هذا اللي صار. هي لوين رايح؟ واقف عندك. شو فوتك لهون؟ شو عم تساوي عندك؟ وقفوا يا أغبياء، فلت منكن. نقلعوا يلا.
هلا أنا فهمت كل شي بخصوص الفساتين، بس لوين بدها توصل بهذا الحكي؟ الأهم حطيلي الطاق تبع المرجان يلي صلحه يورمالاي يلي فيه 5 خرزات كبار، لك هي من وقت ما ولدت لهلا ما في عندها هيك طاق، ولا أنا نسيانة اللي بوشا ذكريني. لا هي ما عندها، أنا عندي هيك طاق. هو نفس الطاق يلي أنا سرقته؟ مو هيك، هي ما سرقت شي أبداً. وقتها ماريسا اللي اخترعت هالموضوع واتهمتها. لكن شو قصدها بالطاق يلي فيه 5 خرزات واللي ذاكرة بالرسالة إنه يورمالاي صلحه؟ شو بيعرفني، ما حدا بيفهم على راسها لماريسا. هو ما صلحه. كيف هيك؟ أنا اللي صلحته وقتها. بدهم يضحكوا علي؟ ليكونوا هدول اللي قاعدة عندهم عم يعطوها شي وبلشت تضيع. لا أبداً. بهي الرسالة هي عم تحاول تخبرنا شي. عن جد؟ أنا بعرف شو ساوي. هالرسالة المفروض نبعتها ليورمالاي على اللي عم المعسكر. تقوليه مزبوط. هو أكيد بيحلها. صحيح، هي اللي كاتبة اسم يورمالاي، خليه يحلها. صح. أنتِ بس أعطيني الطوق. طوقي؟ مستحيل. هذا اللي كان ناقص. كليبوشا عن جد أعطيني الطوق، بلكي هداك التركي شك بشي. لك شو بكي أنتِ؟ هذا كازما هدانية، بلكي صار له شي. لا ليبوشا أنتِ بتعرفي إنه كوزما ما كان يستكتر شي على ماريسا. هاتي الطوق. لك يا ربي، فعلا ما كان رح يستكتروا عليها. خدي. شكراً إلك. لوين رايح؟ ضابط جلاديش مشغول. مو مشكلة رح قلت يستقبلني. لك مشغول. شو اللي عم يصير عندكم يا جلاديش؟ ها؟ شو صاير معك بيترو شو صاير معك؟ أبريانيتش؟ شو صاير؟ شوف اطلع. ضربوني على راسي ونزل الدم. بنص نهار هجموا علي، أنا صرت صيح يا شرطة يا شرطة، ومثل العادة لا حس ولا خبر. عشوي كانوا قتلوني. طيب ليكم ما قتلوك يا سيد بيترو؟ ايه منيح، كتر خيرهم انهم ما قتلوني، بس بالمقابل هن سرقوني. عود. هاي ورقة. اكتب وين وبأي وقت وشو المبلغ وبالتفصيل. أنا رح لاقيهم بوعدك، بس اعذرني أنا عندي هدول. شوف